إذاعة ابتسامات تونسية تقدم صبر الآراء. الو. الو، عسلامة. oui، عسلامة. معهد ابتسامة الإحصائيات. مرحبا. نجم نسألك شوية أسئلة؟ اي، تفضل مثال. باهي، قداش لازم جربوع؟ زهرك انت، توا مانيش قاعدة نخدم، معناتها انا عندي الوقت الكافي. تي أنا مزهر في حياتي كامل. اي. قداش لازم الفار باش يولي جربوع؟ قداش لازمه من عام باش يكبر هكا ويكون ويولي جربوع؟ الفار قداش لازم من عام باش يولي جربوع قال. شكون اللي يضحك؟ شكون اللي يضحك بحذاك؟ سلكي في الخدمة الكل. باهي، عديلي واحد منهم ولا؟ اي زين، ها معاك يحيى. هات يحيى. اي زين يحيى. ها معاك. oui. عسلامة يحيى. عسلامة. أنا سي الشريف من معهد ابتسامة الإحصائيات. اي. نسألك سؤال. شنو هو؟ تفضل. أناهي البلاد اللي ما كانش عندها بحر؟ ها؟ والدولة متاعهم خذت برشا قروض وعملت للمواطنين، عملت لهم بحر، وبحر بالكدا مش piscine، بحر مالح وفيه حوت وكل شيء. والحوت على فكرة شراو برشا حوتات من تونس. برشا حوتات شنو؟ شراوهم برشا من تونس. من تونس. اي البحر هما عملوه في بلاد طلعها انت شنيا، والحوت خذاوه من تونس، مش من تونس كهو بوم. شيء ما البلاد، سؤال خطير هذا. ما عرفتهاش ها؟ لا لا، قال كان هي البلاد اللي شراو لها بحر، ما عندهمش بحر وشراو لها بحر. قطر قالوا لك. قطر فيها بحر هي تو معناتها؟ باهي، هاني قريت الإجابة نتاعك. الرملة. باهي. في قداش من عام الياجورة تولي طرف رخام؟ قداش من عام الياجورة تولي رخام؟ الياجور عمره ما يولي رخام. الياجور عمره ما يولي رخام، هكا انت. جديد عمره ما يرجع ذهب. كيفاه كيفاه؟ كيما جديد عمره ما يرجع ذهب، ولا الذهب عمره ما يصدد، معناتها حاجات ما يتقارنوش. باهي فهمتك، باهي هاو باش نسألك سؤال مالا. قداش لازمه من عام الذهب باش يصدد؟ الذهب ما يتصددش، الذهب يرق يرق وما يصددش وما يتلوحش. هاني قريت الإجابات نتاعك. ميرسي. وإن شاء الله تو تعدي في راديو IFM. باهي. صبر الآراء. إذاعة ابتسامة تونسية، أينما كنت نحن هنا.